صباح الخير، نهاركم زين. انا ماني مطرد شر طردة من صفحة رئاسة الجمهورية، ما عنديش اخبار. ساعات يجيوك les petits العباد تقتطع مثلا النقاشات والنوادر نتاع الخطاب نتاعو. هو الخطاب نتاعو نادرة كله، تقول ابو دولامه، هو كله نوادر، وبعد تتعدى الجملة هذيك. اليوم طحت باش نقراو مع بعضنا بيان سيادته البارح، ولت البارح، يعني نعاودوا قبل ما نشوفوه مع بعضنا البيان هذا. ريتو فانا نحن فانا السياق نهار الجمعة وقت البارح، شنو الاحداث العالميه، شنو منا، شنو الاسطول، شنو البريكيات اللي هابطة et cetera. السيد شوف ايش يحكي. اي يا سيدي، شدوا رواحكم، خاطر الركاكه والبلاده وبالدارجه المساطه نتاع النص هذه تقلق معناتها، فهمتني؟ اما عندي برشا ما قريتلوش من الف للباء. Alors اشرف، اي قصدنا ربي في الخشب، في اللغة الخشبيه. اي شدوا رواحكم، كلنا نجاره. وتناول المجلس عددا من الشريعة النصوص القانونيه. انا هي اشكوني كيفاش ما نعرفوش، اقف غادي. تناول المجلس كما دبر بامر، تناول المجلس عددا من المشاريع النصوص القانونيه. ساعة déjà نجم نخاف، يلعب بالقانون، يلعب يلعب يلعب، يسخيبوا قانون هكا يعزف عليه، يلعب مرة راست مرة سيكا مره. تناول عدد من المشاريع، يحضر في نصوص قانونية، في بالك بها انت تعرفها؟ ما نعرفوش به. زيدوا كم. وشدد، اي نبداو توا الخشب، توا البلنز، اللوح، اللغة الخشبيه. وشدد رئيس الدولة مجددا، نعرفوها مجددا خاطر هي الجملة ديما تعاود فيها مجددا وابدا وخالدا، وباش تقعد هكاكا لين يتلم لطومك ان شاء الله. ومجددا على ان تونس توا ولا يحكي علينا توا الباقي كل عملوه هو وحده. ايا سدروا يحكم، حطيتوا ال ceinture، حطيتوا، ماضية بخطى ثابتة إلى الأمام ولا رجوع إلى الوراء. هذيك هي راس الماء، هذيك هي ولا رجوع. سمعتوا الخبر الجديد؟ فزعتوا؟ سمعتوا يا جماعة؟ آه واللي كيفاش يقولوها، والحاضر يعلم الغايب. راهو في هذا الكل اللي تراو فيه، تونس راهي ماضيه بخطى ثابتة الى الوراء. هاكم تشوفوا، هاكا قال لكم، هاكا اكد الرئيس، رانا ماضيين بخطى ثابتة الى الوراء، وان مسار الثورة مستمر في كافة المجالات وفي تجديد العهد لتحقيق انتظارات الشعب التونسي. نعاود، تراو في مسار الثورة في كل المجالات. كي تخرجوا الصباح اليوم حد، اخرجوا بداو شوفوا في كل المجالات، تو تراه في كل المجالات، تلقاه في الكار، تلقاه في ال transport، تلقاه في الكوشة، تلقاه في الادارات العمومية. اليوم حد هذوك باش فيهم، تو تلقاه في كل المجالات. تو كي تخرج تلقى مثلا البلدية عملت ثورة في المجالات، وتلقى ساحات عامة و et cetera وترشنا، تلقى خاصة بالك الصباح قدام دارك، تعرفش عليه، في كل المجالات. وفي تجسيد العهد، أبا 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 يا ودي 7 نوفمبر فك الشعب كهاو، هذيك هي لتحقيق انتظارات الشعب التونسي. يجسد في العهد باش يحقق لك انتظاراتك من لا جملة. ويجسد العهد لتحقيق. انا كان واحد يقول لي ساجسد العهد لتحقيق انتظارات، تقول له بطلت يا خويا، كلمتك اصعب من ننتظر خير، ما جسدتش العهد. وين يجسد العهد؟ في سائر الجهات والقطاعات. افرحوا الكل، ارقصوا كل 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 على بعض، وراه كلكم كلكم كل مع العزم. وي وعاد العزم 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 الذي لن يلين، العزم الذي لن يلين، العزم بتاعه صحيح blindé للقضاء. بدينا الحرب على اشكون؟ اللوبيات وعلى من والاهم. مش كان اللوبيات راهو ونوالاهم، معناتها كالفواكه الجافه الكل، اللوبيا والعدس ونعرف شنو، داخل عديد المرافق العمومية. مزمر عليكم، apparemment اللوبيات متخبيه في المرافق العمومية، لازم يعمل des détecteurs de لوبيات. مع مواصلة مقاومة الفساد بكل اشكاله. هي راكم تشوفوا فيه الفساد كيفاش قام فيه يا ولدي الفساد يجري هو خالط عليه بكل اشكاله. وتوزيع الثروة. ساعة ماذا بين وقفوا يقولوا لنا ثروة، ساعة قبل ما تبدا تفرق، شو باش تفرق انت؟ وتوزيع الثروة على الشعب حتى لا يبقى لا بائس ولا محروم. ويستطرد، ما كملش. كما أشار رئيس الدولة لعديد الظواهر الغير طبيعية المفضوحة. ظواهر غير طبيعية، هو extraterrestre، يعني يشوف من الفوق، عنده رؤية، عنده visibilité أقوى منا. يا ربي توا هذا خطاب رئيس دولة، يا ربي على المعاناة. عديد الظواهر غير طبيعية المفضوحة زادة، أمانة مفضوحة، يجعلنا فضيحة أمام الجميع. المفضوحة فقتوا بها أنتم؟ ألو ألو الجميع، ألو. تراو في ظواهر غير طبيعية مفضوحه. انا كي نسمع ظواهر غير طبيعية نسخايب خسوف كسوف، لا طبيعية معناتها ولا ما نعرفش، اما هو مفضوحه قالك امام الجميع. قط كان انا يظهر بالله اللي راه المفضوحه يكتب لي. المفضوحه تقول اسم امراة المفضوحه. ومن كانوا يتظاهرون بانهم، شوف كيف تعرف كيك المراة القلقاله كي يدخل في حكايات شدوا، هذه المصيبة هذه. ومن كانوا يتظاهرون بانهم خصماء الدهر، دهر دهر ابا من الكلام، بالامس القريب. ابا شوفك القوة في الكلام دو شيخين راك الزقافنا. ابا ملا petite fente. الدهر والامس، الامس القريب، ملا شاعر، ملا قوي في يلعب باللغه. شوف شفتك القوه، ريت ايا توا اللي كانوا خصماء تعرت عوراتهم، ربي يسترنا، الله لا ربي يسترنا عوره، تعرت عوراتهم وظهرت سوءاتهم. في كلام قرآني هذا، تقول مسخهم ولا يحكي على قوم ما نعرف شكون. تعرت عوراتهم وظهرت سوءاتهم لأنهم منذ البداية، أي شدوا روحكم خاطر تو تخلويث، تو وليد عمره 12 سنة يكتب. لأنهم تعرت عوراتهم وظهرت سوءاتهم لأنهم منذ البداية، هذه هي البداية، وزعوا الأدوار فيما بينهم وكانوا على عكس ما أظهروا. ça va، vous tenez le coup. وكانوا على عكس ما أظهروا حلفاء وخلانا أوفياء. يا ربي يا ربي، تقول طفل عمره 14 سنة. والمخرج يحركهم كالدمى. هو شوف شو عمل لكم تو، عمل قافية هايلة. وزعوا الأدوار فيما بينهم وكانوا على عكس ما أظهروا حلفاء وخلانا أوفياء والمخرج يحركهم كالدمى. الله عليك يا شاعر القرن، محلاك ما بنك. هذه بحر شنو برسمك، البحر الزقافوني هذا، الحلقوم الزقافوني من وراء الستار وهو معلوم. هو ديما يقفل بالمعلوم ومفضوحين ومعروفين. وبعد لازم عاد يزيد شوية حاجه. كما شدد رئيس الجمهورية على النصوص القانونية يجب ان تقوم على حلول. هذه اللي ما نعرفوهاش، راهو هو قاعد يتحي ويزكي ويطرز ويخيط وحده، ونحن هنا نستناو باش ترسيلنا. يجب ان تقوم على حلول جذريه. مالا شكون جذرية ما نعرفش، خاصة لمن طالت بطالته، يا حول ولا قوة الا بالله، ومن كانوا ضحايا للتفقير والفساد. مش حكيت عليه فوق فالثوره؟ نعاودوا يا اخي، ما هو الكلمات هذوك ما هو صنع يا اخي، كيفاش تتفوح هكا؟ عرفتك كي تبدا عندك المال، عرفتك النساء تفهم خير مني، النساء كي طيب ساعات تبدا حتى ماكله حتى بدات n'est pas fraîche، ماكله n'est pas fraîche، ولا حتى الحوت، ريت كي تاخذ حوته انت تبدا مش فرشكه ياسر، تزيد تفوحها على قد ما مش فرشكه، تزيد تفوحها باش تغطي. هو في خطابه لازم هيك الثورة يفوح خطابه، ما فيه خطابه من غير ما نقول لكم مش فيه. فالثوره يقفل يجب ان، والله فهمت، ان تجب ما قبلها. مهف ملا مهف ملا انجاز، زح جاب لنا كلمة قلب لنا روسنا على الصباح. ان تجب ما قبلها وبنصوص ثوريه، نزيدوا شوية فيها ثوريه، عادي عادي زيد قبل. سيتهاوى الأعداء. حليلنا الأعداء، شكون الأعداء التي ستتهاوى باللفاح بتاع الثورة؟ أي عاد لازم توا القفلة جديدة والشباب قادم. بالله فقت بها، هذه غلطة هذا. والشباب قادم في قادم الأيام. شوف التكرار والحشو. قادم في قادم الأيام ليواصل بناء جديدا للوطن. هذه غلطة ساعة، ما نعرفش موافق. ليواصل بناء جديدا، ما بالكش انا غلط ساعة، سامحني بالكش انا غلط. كي تكتب بناء الالف على سطر، بالله يقولوا لي بناء ولا يدل عن، لا يدل ماهوش غلط. تحط كيف اسمها هذيك، الف ولا لا، حسب تثقيلة تحط ولا ما تحطش. ليواصل بناء جديدا للوطن أركانه الحرية الحقيقية. أي سيدي، فما حرية، فما شارع الحرية، فما تمثال الحرية، وفما جريدة الحرية زاد نعقل عليها، وفما الحرية الحقيقية والكاملة. هذيك كيما بتاع جماعة جرجيس، هذيك كيما جماعة الدرون، هذيك كيما جماعة اللي خمسة لحقوا بالجرك اللي هربوا هذوك من الحبس اللي نستناو، هذوك كيما اللي اكلي عمل عملية هذاك في جربه وقالوا لجنة تحقيق في هذيك هي الحقيقية. الحقيقية اللي ما تجيش هي الحقيقية، كانوا كتب الافتراضية والكامله، هذه مش ناقصه، مش موجودة. والعدالة الاجتماعية يا شعب تونس، والعزة. والسؤدد، وبعد عطاوكم جملة كاو باش تقعدوا داخلين، والمجد الأثيل. فات القصة. أنا كي نرى النص هذايا، أول حاجة كي نرى اللغة نحسها قبيلة فلانة. أنا نحب اللغة العربية نموت عليها راه، أما لكل مقام مقال، لكل مقام مقال. يا أخي أنت ماشي سوق عكاظ لهنا توا، عكاظيات قاعد أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي. توا ريتو البارح j'ai partagé un truc sur ولا ضحكة CNN Arabic، وصلت CNN هكا. شوفوا en fait يظهر لي الرئيس الأوحد الوحيد في العالم اللي يخاطب معارضيه بلغة منصات وصواريخ، صح ولا؟ تعرف les généraux حتى من غير سمي الدول هنا مثلا بحذنا général الراجل حتى كي يحكي مع معارضيه ما يحكيش بالمنصات. هذاك تحط له فوشيكا في مكتوبه سوى يتيح متفقين. التكرار نتاع الكلام هذاك واستعماله في غير محله والطريقه الهاويه والمتشنجه والمخلوضه كانت تونسيه. كي صارت قضيه اسطول غزه وصارت عليها البونتا، العباد دخلت له العالم، دخلوا يكتشفها في هالوشقه هذا. تشوفوا خليقه صنيعه شنو هذا اللي يحكي هكا وبونتا ساعه وتونس ولا يغزولا، يلقاوها في خطاباته ديما منصات منصات منصات، وسنعمل لكم وسنعمل لكم وسنعمل لكم. العباد عندها الحق تتنمر، خذاو له هذاك لا، وبداو جماعته راهو اللي يحبوه خذاو الكلام هذاك وحطوا. بالله وانت واحد من العراق قاعد يتفرج في السيد هذايا وقاعد يخطب على 20 عاملين هكايا في مجلس جاري وتعرفوه، والمنصات والترشنية والصواريخ والتوماهاوك وحاملة الصواريخ والنووي وترشنو، كي يسمعوا ينجم يتخيل هذاك اللي يحكي على المعارضة في ال contexte هذايا يقول هذا سيء أعلن الحرب. ريتوا عياطوا كل على المعارضة الصواريخ، اكتفى بأنه عمل مدبر. ملا بيان. الحمد لله اليوم أحد رهوجني باش نحي مريولي نحي طربوش باش نرجع نتمد. والله العظيم والله انا بعد ما نستعمل ونستهلكوا شويه الشخص هذايا نحس ال QI نتاعي طاح شويه، فهمتني؟ نمشي هو déjà طايح بالعمر، نزيد نصعدوا شويه. ماذا بيكم بعد ما تقراو حاجه كيما هكايا نشطوا، اعملوا des exercices mentaux، خذ واحده سودوكو بعد ولا كلمات متقاطعه، ما تفرجش في الشيء هذا وبعد ترقد direct، راك تقوم الصباح راك ال quotient intellectuel ينقصوا لك 5 الا 5 الا 5. نهاركم زين، نهاركم طيب، وما تنساوش اقراو البيان. انا ننصحكم البيان هذا اقراوه، اطبعوه des feuilles A4 هاك تحطوا وين في البلايص الكل في بيتك وين الدور، تفهم الشباب قادم، حل الشبابك ساعه باش الشباب يجي، حل مسخره. نهاركم زين.